لازم نعمل اصلاحات لان الشعب بده، مش لانه صندوق النقد بده. ما بديش اوصل له رساله، انا وين ما اشوف هيك أعطني حريتي أطلق يدي. اسمي جينو رايدي وانا بلوجر. بفتكر من بعد 17 تشرين صارت هيدا اللي بيسب على انستغرام. قبل 17 تشرين كنت اوريدي عملت كونترا لليس لابارتمنت وكنت فايل لاحق عائلتي لان ما في حدا غيري بقى بلبنان. فوقت شفت اللي عم يصير ب 17 تشرين قلت انه ما في سامح حالي اذا ما كنت هون. هيدا الشيء اللي صرنا عم نسعى له سنين اكيد بدنا كان نكون شقفه منه. بفتكر اكثر ذكرى حلوه كانت للثوره كان يمكن 20 او 21 شهر وقت عن جد كان مليان الدنيا اشخاص نازلين اول مره اغلبيتهم بحياتهم وقدرنا طفوا لنا الاضويه كرمال ما نبين قديش نحن وضووا الناس سلولاراتهم. وقته هونيك قلت لهم انه خلصت الحرب الاهليه قدام كل الناس. هيدي اكثر يمكن احلى لحظات حياتي مش بس الثوره. اهم مكسب للثوره بدون نزاع هو انه راح التأليه تبع الزعماء والسياسيين. هيدا أكتر شيء أنا فخور فيه من الثورة وأكتر شيء حاسس إنه لو شو ما يعملوا ما رح يقدروا يرجعونا لورا بقى خلص ما بقى حدا إله. عدا على الكورونا أكيد واللوك داون اللي صار هو كل الأجهزة تبع السلطة اللي عم تشتغل ليل نهار ليل نهار تقدر تضاعف الثورة. فما بفتكر أنا ضعفت بس ما في شيء لينير بتطلع وبتنزل. لإلي الأولوية هلأ هو إسقاط هذا النظام. كل ما نفكر بنكست ستيب هو وين بتبلش إذا بدك الثورة أو الانتفاضة تبلش تفرض دايماً، لأن دايماً ما بنكون عملنا ستيب 1. بعدنا نحن هلأ بستيب 1 اللي هي إسقاط النظام. صراحة مستعد يعني اتنازل. يمكن حتى بتبين من 17 تشرين لهلا في كتير قصص ما كنا نقبل فيها هلا عم نقبل فيها، او اشخاص يمكن ما كنا نشوف حالنا معهم بالشارع عم نكون معهم. فاكيد يمكن اتنازل شوي عن الفكر اللي عنا اياه، بس انه نتنازل عن حقوق نيفر اكيد لا. الشيء الوحيد المستحيل نتنازل عنه حتى يعني بمليمتر واحد هو حرية التعبير بلبنان. ما بدي اقول المقدس بس اقرب شيء معقول يكون لمقدس اللي هو حرية التعبير، لانه الشيء الوحيد اللي ما فيهم يتحكموا فيه هن كل شيء باقي متحكمين فيه الا شو فينا نقول. فهيدا نو واي نتنازل عليه حتى بملي واحد. لإلي شخصياً بيسقط النظام وقت ما بقى يدقوا لي لتحقيق أو يستدعوني أو يوقفونا كرمال شيء قايلين له، بس على صعيد أوسع وقت ما يعود كل شيء مقسم على الزعماء إن كان من الأجهزة الأمنية. اليوم عنا 4-5 ولحسن الحظ يعني كل فترة حدا منهم بيستدعيني، صرت مجربهم كلهم كل الأنواع يعني. فلإلي بيسقط النظام وقت ما يعود كل شيء مقسم على 6 أو 7 زعماء أو 8 ما بعرف تبع الحرب يلي كل واحد بده شيء لإله. وجود وان وود بي مثلا المطار كان عندنا 4 تشيك بوينتس صار في 1. فلو يصير كل شيء هيك بالبلد ذات وود بي جريت. أكيد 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 سلمية دايما لسبب وحيد إنه هن أشطر بكتير منا بالعنف، عندهم 30 أكثر 40 سنة خبرة بهذا الشيء، بس مش يعني نخليهم يقمعوا. يعني لازم الدفاع عن النفس حق مشروع ومنا عايزين عنا غير وسائل، هن ما عندهم غير وسيلة العنف. أكيد تميز سياسي. يعني اليوم الحلو بالثورة إنه في عدة آراء بس فيهم يجتمعوا على مطلب واحد، بس مش يعني شيء شمولي. وشفنا الشمولية شو عملت ب8 ب14 بالكامبات اللي هلا موجودة. منا شيء حقيقي، شيء مصطنع يلي ما بيضاين. آلية التغيير مثل ما قلنا ستيب 1 لازم كل هيدي المنظومة تفل، بس كمان بس تفل وقت ما يكون في اوبشن تاني صعب لا كثير ناس يتقبلوها. فانا عم شوفوا هلا وقت المجتمعات الكوميونيتيز بين بعضها هي عم تحل محل المحاصصة والزبائنية تبع السلطة. هيدي الآلية تبع التغيير يلي ايفنتشلي رح توصل لانتخابات وين هوبفلي ما بقى يطلعوا نفس الوجوه. اوكي، هيدي قالها الوزير الداخلية محمد فهمي. نحن مع التظاهر السلمي، أما الاستفزاز وإقفال الطرقات فممنوع، وإذا كانت التحركات الشعبية السلمية ستجدوني أمامهم. أوكي، لازم نرد على هذا الشيء. أوكي، أول شيء ما بعرف كيف إلهم عين يحكوا عن طرقات مسكرة وهن صار لهم مسكرين البلد شهرين لأسباب واهية. فما بعرف كيف إلهم قلب يحكوا عن هالشيء. ما في حدا بيسكر طريق بدنا نرجع الحياة هن بالهم يعطونا ضبط 50,000 إذا واحد عم يعمل كيمو ولا عم يجرب يشتغل. وبعدين ما مش من يومين قال إنه هو ما خصه بشرطة المجلس.
انه كيف يعني يو كانت بي، ما فيك تكون الاثنين، ما فيك تكون مخصصك وتكون معنا صراحه. إن الفرصة ضئيلة أمام لبنان للحصول على المساعدات يحتاجها بشدة من صندوق النقد الدولي في ضوء فشل الحكومة في القيام بإصلاحات يطالب بها المانحون لمعالجة الأزمة المالية. هي قالها سمير جعجع. أوكي، الرد عليه صراحة ما بعرف كيف قدرنا نوصل لمرحلة وين نحن عايزين الاي ام اف، يعني هو يمكن ذا لاست اوبشن لنا اياه، جيفن انه نحن يعني كنا نشتري ذهب قد ما يكون عندنا سيربلس من زمان. فالاصلاحات مش لانه صندوق النقد عم يطلب، لان الشعب عم يطلب، وهيدا اهانه دائما وقت يطلعوا يحكوا. وبنشوفهم وقت يروحوا عن صندوق النقد عند الاي ام اف بيكون عندهم بالانجلش فيرجن وبالعربي فيرجن، يعني عم يضحكوا عليهم لبرا، وعلينا بالعربي بيكون انه ما تغير شيء، مثل politically exposed persons الارقام يعني اتسترا. الرد علي لهيدا الشيء اللي قاله رئيس القوات انه لازم نعمل اصلاحات لان الشعب بده، مش لانه صندوق النقد بده. اول نهار بيسقط النظام بحس كل التعصيب الصغير يلي منحسه كل يوم بيختفي. هيدا حلمي اتليست، وين بتوعى ما في مي سخنه، في عجقه على الطريق، في جوره، طق الديجونتور، كل هالقصص قصص مش لازم بقى نكون عم نعاني منها. فان شاء الله بس يسقط هالنظام ما بقى نعتل هم هالقصص ونركز على المستقبل.